ليلى، من في بلاد الله نهر دموعه مثلي، ولا هناك من يكفف لي دموعي. كل بيوتنا أضحت مخلعة، وكل الجراح تسكن في رضيعي. إني شريد حيثما كنت يا ليلى، قد تمزقنا لأكثر من قطيعي. الآلام في العروق تفاقمت على ألم الصقيع. الذئاب تنهش في الثغاء، والضياع يأذن بالشروع. لم تنج من أوجاعها الشاة قاسية، ولا جاء الحليب إلى الضروع. جذور الزيتون في ليلى تنادت، أنا هنا وأنزف من فروعي. في الأعماق يبكي التراب بحرقة، وكل الحزن يسكن في الربوع. من حل مثلي إلى بيوت النحل لما تميل الشموس إلى الطلوع؟ من حن مثلي إلى ليلى لطالما عانت من الخوف والجوع. إنه صراخ صبية تصدع صدرها، ونور العيون يغرق في الصدوع. تعال يا ابن حارتنا لتنهض من هجوعي، إنها ما زالت في أجسامنا قيم، عيونها تلمع كالشموع. تضيع في النفوس الخبيثة، والإنسان يسقط كالصريع. ليلى الحبيبة ابنة الحارات تجمع الأحطاب من برد الشتاء لتدفأ في ضلوعي. ضمه حضنا يبتغي نور الحياة، والحبيبة في خشوعي تطبطبي على الأكتاف ما جنت عوالمنا إلا من الألم الفظيع. إنها ليلى، إنها ليلى التي تعشق الحب في وطن الجميع. عاشقون يا ليلى لدفئك في الحنايا، عاشقون يا ليلى لدفئك في الحنايا. يا بلاد النحل في الزهر البديع، ساريات النور تسري في النفوس، ترسل النسمات تنفخ في القلوع. يا تائها الأوجاع ضم ليلى بمحبة، يا تائها الأوجاع ضم ليلى بمحبة، يا تائها الأوجاع ضم ليلى بمحبة. فليلى وحدها، فليلى وحدها على سفن الرجوع، فليلى وحدها على سفن الرجوع.